أنا القراءة، معايا بدأت رحلتك. جملة أنا وأخي في المدرسة ما تنساها حتى واحد. اهلا، انا ديال السنة الثانية، حفظت فيا كل جملة عن ظهر قلب، ذاك الزمن ما يرجعش. انا كيس الحليب المثلث، كنتو تقرصوا فيا بالسنان وتشربوا مباشرة، ذاك الطعم ما تنساهش ابدا. أنا أومو، صبنت حوايجكم والبول ديالكم. أنا الجدة، في وجهي كل تاريخ المغرب، الوشم والابتسامة والعيون ديالي حكاو ألف قصة. انا عود الوقيت السبع، ريحتي حتى دابا ما نسيتها ابدا. أنا الكارتة، أيام دوزناها مع الأصحاب. انا التلفاز ديال البلاستيك، كانوا يشريوني بدرهم ويخلقوا بيا السعادة. أنا الريحة، عطر الزنقة الأصيل، جدتك كانت تعطر بيا. انا الكاسيط، خرج الشريط بقلم رصاص، كانوا يلفوني ويرجعوني للحياة، هذه التقنية ما عندها منافس.